من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ठीक से पढ़ो फागफिर लना ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما لا إله إلا هو العزيز الحكيم छोटा काफ है ना अजीजुल हकीम अजीजुल हकीम हाँ इन्नद्दीन इंदल्लाहिल इस्लाम वमा इख्तलफल्लज़ीना उतुल किताब इल्ला मिन बादि मा जाअहुमुल इल्मु बग़यन वमन यकफुर बिआयातिल्लाहि लाम बारीक है बिआयातिल्लाहि फ़इन्नल्लाह सरीउल हिसाब बिआयातिल्लाहि फ़इन्नल्लाह सरीउल हिसाब فإن حاجوك فقل أسلمت حاجوك فقل أسلمت
أميين أسلمتم والأميين أسلمتم ها فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن الذين يكفرون بآيات الله فيقتلون النبيين بغير حق فيقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم